السلام عليكم، معكم عادل رفاز، développeur .NET. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله اللي غادي نشوفوا واحد الخاصية جديده، هي كيفاش نهاندليو les exceptions ديالنا وسط ال Visual Studio. يعني لا عطانا شي erreur ولا طلع لينا شي erreur، كيفاش نافيشيو au moment ديال l'exécution ديال l'application ديالنا، بلا ما تبلونطا لينا l'application، بلا ما تبلوكا، بلا ما تسد، بلا حتى شي حاجه. Alors غادي نحلو ال Visual Studio ديالنا وغادي نديرو واحد l'exemple، وغادي نتعمدو نديرو واحد ال erreur، وغادي نشوفو شنو غيطلع لينا، ومن بعد غادي نشوفو كيفاش غادي نكاتشيو ال erreur ونطلعوه. Alors في هذا الفيديو غادي نشوفو handle، مثلا handle errors ولا exceptions. Okay، غنجيو مثلا غادي نديكلاريو واحد ال int، وغادي نبقاو في l'exemple ديالنا باش يكون الفهم ديالنا سريع. غادي نديكلاريو واحد note int، وغادي نجيو غادي نقولو ال user ديالنا يكتب لنا، مثلا غادي نقولوا له يكتب لنا واحد la note. غادي نقولوا له هنا donner une note. وغادي نقراو داكشي اللي كتب لينا وغادي نحطوه في note. غادي نجيو لهنا، غادي نديرو ليه مثلا convert to int 32، وغادي نقولو ليه console.read line، دير واحد جوج اقواس ديال ال fonction، point-virgule، وغادي نقولو ليه هنا console.write line، وغادي نديرو ليه ديك ال note. Alors غادي نشرحو هاد الكود هذا. هنا اشنو درنا؟ ديكلارينا واحد la note le type int، وطلبنا واحد la note من ال user يكتبها لينا، وسجلناها في هاد la note، وغادي نافيشيوها. Donc ديكلارينا واحد ال variable وطلبنا من ال user يكتب لنا note ديالو، وشدينا هذيك ال read line، ديك ال console قريناها وقرينا la valeur ديالها، كونفيرتيناها ل int وحطيناها في هاد ال variable اللي ديكلارينا هنا int، وافيشينا ال message. Okay، غادي نيكزيكيتيو. غادي يطلب لينا la note، غادي نكتبو له مثلا 12، غادي يقرا 12. Okay، هاد الحالة عادية. Mais الا طلب لينا la note مثلا، هي normalement راه int، خاصنا نعطيه واحد العدد، mais حنا نقدروا نكتبوا له شي حاجه، نكتبوا له مثلا عادل الرفاس مثلا، نديروا واحد l'entrée، غيعطينا واحد l'exception هنا، قال لك le format de la chaîne d'entrée est incorrect. Ce qui fait هذاك الشيء اللي دخلنا ليه حنا ماشي format correct. ولكن اشنو اللي طرا هنا؟ L'application تبلونطات وتبريكات وتافيش لنا l'exception. Mais في الحالات اللي تيخدموا الناس ب les applications ولا ب les consoles ولا بهذا، خاصني نهاندلي l'erreur ونافيشيه au moment d'exécution ديال l'application، بلا ما تبلونطا، بلا ما تبريكا، بلا حتى شي حاجه. Alors هاد الشيء علاش غادي نجيو حنا وغادي نخدمو، باش غادي نخدمو ب try catch، try، وغادي نخدمو هنا ب catch. Okay، غادي نجيو لهنا مثلا، غنجيو لهنا وغادي نديرو له اشنو les types اللي بغينا نافيشيو. Exception غنسميو مثلا OX، وغنجيو لهنا وغادي نقولو له في حالة l'exception غادي تافيشيها لينا فين؟ في ال console، console.write line، وغادي نديرو ليه هنا EX.message مثلا. نقدروا نديرو لي point to string باش يافيشيه لينا، sinon نقدروا نخدمو بلا to string. Okay، وغنجيو غادي نهزو الكود ديالنا كامل وغادي نحطوه في وسط le try. هنايا اش كنقول له؟ غادي تحاول تاكزيكيتي هاد الكود. الا تاكزيكيتا عادي normal راه مزيان، ما تاكزيكيتاش وعطاك شي exception غتكاتشيها هنايا وغادي تحطها في هاد ال EX وغادي تنزل لهنا وغتافيشيها لينا في message. Okay، نكزيكيتيو الكود ديالنا. غادي نعطيه مثلا هنا عادل رفاس، غادي يطلع لينا ال message اللي طلعوا لينا قبيله وتبلونطات l'application. حاليا طلعوا لينا وما تبلونطات l'application ما والو، يعني جيرينا l'exception وافيشينا ال erreur في ال console ديالنا بلا حتى شي خطر على l'application ديالنا وما تبلونطات ما والو. Ce qui fait كاتشينا داك ال erreur، شديناه وافيشيناه في ال console. نقدروا نسجلوه في شي بلاصه، نقدروا نسجلوه في شي log ولا في شي fichier ديال les événements، mais هادوك مراحل اللي متطوره باقي ما وصلناش ليهم. دابا حنا يلا غادي étape par étape، étape par étape. ولينا دابا كنعرفو كيفاش نهاندليو l'erreur وكيفاش نشدوه عندنا ونافيشيو. Donc هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. نشوفكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. كان معكم عادل الرفاس، développeur.net. ما تنساوش تلايكي وتشيري وتبارطاجيو مع اصحابكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.